السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. جينا في واحد الفيديو جديد اليوم. الفيديو ديالنا غندوي فيه على انا مبتدئ غندخل نتريني، اشنا هما الاولويات اللي نبني عليهم الحصه، ولا اشنا هما الاولويات ديالي فاش الا غنبغي ندخل نتريني. اولا وقبل كل شيء، قبل ما نبغي ندخل نتريني، انا تنصح الشباب يولف راسو، ما يولفش شي واحد تريني معاه، تادابطا مع la salle حتى تمشي تريني، كي غيمشي معاك صاحبك كي ما غيمشيش معاك، كي كاين اللي غنتريني معاه كي ما كاينش. انا نولف la salle يولي جزء من النهار ديالي، صافي غنبروغرامي ليه واحد الوقت وغنمشي نتريني. ثانيا، قبل ما ندخل نتريني، قبل ما ندخل واحد الشهر ولا 15 يوم، نعرف اشنا هي رياضة كمال الأجسام، ولا اشنا هي ديك الرياضة اللي باغي نتريني. ندخل نقلب مثلا كمال الأجسام، والكمال لله. أننا كنت كندخل نتريني، قبل ما ندخل تمشي تنقلب، تنعرف les machines، تنعرف التقسيم ديال الكتاف. مثلا عندي كتاف القدام، كتاف الوسط، كتاف اللور، صدر فوق، صدر وسط، صدر لتحت، عندنا الصدر الجانبي، يعني الفرق ما بين الصدر والصدر. مثلا نعرف ال triceps، نعرف ال biceps، نولي نفرق، نعرف شنو هي l'avant-bras، نعرف. مهم على الاقل تكون عندي واحد ال bagage، تندخل عندي واحد المفاهيم على الرياضه، عارف شنو غندخل نتريني. تنقلب، تنستافد، تنزيد نعمر راسي. ملي تندخل la salle ما تلقاش راسي انني في حيره، داخل حير ما عارف شنو باغي. تقدر تلقى اللي يعاونك، واحد غير ينصحك، واحد ما غينصحكش، وانت اصلا غتدخل حشمان وتالف وما عارف شنو دير. على الاقل فاش ندخل عارف، تندخل محيد عليا واحد 50%، وتندخل la salle نقدر نلقى ناس زوينين، نقدر نشوف دراري، نقدر نتلاقى مع شي واحد تنعرفهم ولا la salle، اي واحد. المهم واحد ما يخسر لك، دير هاد القضية في بالك. راه اي واحد غتمشي عندو تقول لي خويا وريني واحد اللعيبة غيوريك. حنا من عادتنا ما تنبغيوش الانسان تيقول لا حكا، وهما لا يتعلموا اثنان، الخجول والمتكبر. انسان تيتواضع شوية، تيدخل قضي غراض ديالك. ثالث حاجة اشنا هي ملي نبغي ندخل، تندخل تنتعلم تكنيك، تنتعلم تكنيك، ما تمشيش للدخل، تنتعلم تكنيك ديال اي حاجة غنخدم، اي exercice غنخدمو تنتعلم تكنيك ديالو. عاد باش تيجي الوقت ديال التطور، وانا غادي نزيد واحد ال niveau اخر ثاني، تنطلع في واحد l'étape اخرى. يعني من التعلم ديال التكنيك تندوز ثاني نزيد شوية الثقل، تنبدا نقوي العضلة شوية، تنتعلم les programmes اللي كاينين في l'entraînement، تنعرف ان شنو هي biceps، شنو هي triceps، شنو هي drop set، superset، double mouvement، rest pause. كنعرف بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال الحوايج وسط هاد العالم هذا، حيت هذا بحار، وانت داخل كترين وانت كتعلم. ننظم الحصة ديالي، نعرف منين جاي، يعني نضرب عضلة كبيرة تبع عضلة صغيرة. كنت الجسم ديالي endomorphe، الجسم ضعيف، تنخدم عضلة وحده وتنخرج في حالي. هادو les étapes الاولين اللي تقدر تبازي عليهم فاش بغيت تدخل تريني. تقل، نبعد على الثقل في الاول، نبني واحد العضلة اللي غتهز الثقل، نبني واحد الجهد، من نكون على الحاول ندخل، لا نبني الساس، الاساس هو الساس، ونبني علاقات وسط la salle. ما تدخلش في ديك العقلية ديال غندير واحد القب بوليسيات ونصمك على بنادم. la salle مجتمع، حتى هو غتدخل لواحد المجتمع اخر، غتلاقى مع واحد الناس، غتبني واحد الفئة، غتبني واحد ال community لداخل، خاصك تعاشر معاهم. ما خاصكش تدخل بديك العقلية ديال المونغوليا، ما تكونش انسان يبني علاقات، غتلقاهم، غتحتاجهم، تبغي تتقل، غتلحق واحد الوقت تبغي تتقل، كتلقى بنادم اللي يعاونك. ما تكونش انسان داخل على ديك كليزيات انا باغي نضرب ونهرب، لا، تدخل la salle عالم اخر، كيعطيك واحد الطاقة اخرى، كتبدل بزاف ديال الحوايج، تطلع واحد ال niveau اخر. ملي تدخل مكتئب تخرج ناشط، تقدر تدخل تما ما عندكش جهد باش تريني، غتلاقى مع ناس اخرين. غتضحك مع هذا وتضحك مع هذا وكذا، تقدر ما ترينيش مزيان ولكن غتخرج في حاله نفسية زوينه. تدخل انا مثلا، انا كانسان، انا غندوي على راسي، انا لما دخلت الحصة وضربت فيها الثقل مثلا ما نقدرش نصابر راسي ترينيت، حيت ال muscle ديالي ولف واحد ال niveau. قدر حتى غادي يبان لك داك الثقل وانت راه غتخرج على صحتك وانت كدير. انا تيبان لي داك الثقل راه هو ثقلي، داك الثقل اللي تيبان لك راه دخلت عليه étape جديدة كيبان صعيب، راه انا يلا كنهرس به الجهد ديال داك الثقل الاخر. ولكن واش انا صحيح؟ لا، انا راه المداومة مع المدة ديال la salle، انا راه هذاك المدة بنات داك الجهد، فهمتي؟ حيت ماشي اي واحد غيجي غطي واحد الحاجة راه يقدر يهزها يفرقعو، يهزها يتفرقعو. حنا بالنساس راه مده وحنا تنترينيو، راه سنوات وحنا تنترينيو باش نبنيو واحد la base. وبالتوفيق للدراري كاملين، وما تنساش كنتي ضعيف كول، كنتي غليظ نقي ماكلتك، صافي. جوج حوايج، كول نقي ماكلتك، متوسط عارف راسك، عيش مع راسك، صافي. نبعد من الحوايج اللي خايبه، الماكلة راه باينة اللي خايبه، الحوانت داكشي ديال الزنقة، انيلي فلوس داكشي investi في شي حاجة داخله للدار، كول في الدار، جيب ماكله طيبة في الدار، راه غادي غتكون بخير، وبالتوفيق ان شاء الله.